انا افضل نصلح لك هي تريد لو نتعارض انا وانت. دفع الله ما كان اعظم والحمد لله على كل حال. هذا الولد عبيده يشتغل عامل بفرن، وشاء القدر ان يبطل من الفرن ويشتري سيارة بالاقساط على مود يعيش عائلته ويشتغل ببلي. صار له يومين من اخذ هاي السيارة. قبل ايش قد اشتعلت؟ والله قبل 3-4 ساعات. قبل 4-3 ساعات اشتعلت هاي السيارة اللي اخذها على مود يعيش عائلته، وهو يتيم وعنده اربع خوات وامه هو معيشهم، والحمد لله على كل حال. الحمد لله، الحمد لله. بجي اخذت السيارة؟ 70. 70 ورقة. ايش قد دافع مقدمه؟ دافع 10 12 ورقة تو. واشتعلت السيارة. واشتعلت السيارة. الحمد لله على الحمد كل لله حال. الحمد لله. اخويا من اهالي الموصل، يعني بمحافظتي، ويبشر ويدلل علينا. تسلم. شو تريد؟ لسانك عيارك. انا افضل نصلح لك هي تريد لو نتعارض انا وانت. كيفك؟ انت اللي تشوفه. تعال اتفق معاك اتفاق. ايه. عندي سيارة سعرها 17 مليون و100 MG 5. ايه. zero ما ماشية، انطيك اياها واخذ هاي. هذا هو. وهاي ما اخذها خليها لك. تسلم. بيع هيك فحم على الشط. تسلم ما تقصر. متفقين؟ شو اسمك؟ عبيده. عبيده. هاي السيارة بيعها فحم على الشط، كل من ياخذها منك تسلم. تنطيها لوالدتك والخواتك، الله يستر عليك وعلينا وعلى امه محمد. وتصلك سيارة 2025 zero ما ماشية. تسلم. ما كان لله ينمو، يمحق الله الربا ويربي الصدقات. اعطاه مش عندنا خطيه. هيعود يقول طلعنا سلامات. اليوم انا جاي خطار بيت احد اقاربي بالمنطقة، وقالوا لي هذا الولد عبيده يتيم وعنده اربع اخوات بنات وهو معيشهم وقاعد بيت ايجار ب 300,000 وخطيه، شاء القدر ان تشتعل السيارة. بس خوما احنا نعوفه، هذا اخونا وابن الموصل، ونقول له عين غطا وعين فراش. اشوفوا هاي السيارة باكر نبدلها بسيارة تجنن في امان الله.